السلام عليكم. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول ندير دوزيام كور في الثيرموديناميك اللي هو دونك بالنسبه للدوزيام كور غادي نحدد فيه لي ترانسفورماسيون ثيرموديناميك يعني شحال عندنا من ترانسفورماسيون وغادي نحدد لو ترافاي نكالكيلي داك لو ترافاي ou bien démontrer le travail pour chaque transformation ou bien état. دونك بالنسبة للأول لي ترانسفورماسيون اللي عندنا مثلا عندنا بي ان في ان و تي ان تمشي ل بي دو و في دو و تي دو. دونك عندنا 3 كومبوزون يعني تيرموديناميك يعني بريسيون فوليوم و طومبيراتير يعني تيتغيرو لينا تيمشيو دي فالور اخرين يعني بي دو و في دو و تي دو. دونك اون فوا ملي تكون عندنا بروميير ترانسفورماسيون مثلا s'appelle isobar يعني سي عندنا بي ان يعني اون فوا من درنا ليها لا ترانسفورماسيون بي دو يعني بقات كونستون يعني متغيراش. دونك بي ان يعني تتساوي لك بي دو تتساوي كونستون يعني تتسمى في هاد الوقت تتسمى ان ترانسفورماسيون ايزوبار يعني بي ان ايتيكال بي دو ايتيكال كونستون. دونك الا بغينا نديرو ليها الاشتقاق ديالها دي في ديالها تتساوي لنا زيرو دي بي. دونك هادي هي بالنسبة للترانسفورماسيون ايزوبار لا بروميير ترانسفورماسيون. بالنسبة لا دوزيام ترانسفورماسيون كي سابيل ايزوكور. ترانسفورماسيون ايزوكور شنو تقول يعني هي نفس لا ميثود ديال ايزوبار يعني الفوليوم يعني من في حتى الفي دو يعني يبقى ثابت يعني يبقى كونستون. دونك راه تنسميوها ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك غادي تولي لنا هي في ان ايتيكال في دو ايتيكال كونستون افيك دي في يعني يكون يساوي زيرو. و troisième transformation qui s'appelle transformation isotherme. دونك هادي من السمية ديالها راه باينة تنهضرو على لا طومبيراتير. دونك كذلك عاوتاني تي دو ايتيكال تي ايتيكال كونستون افيك دي تي ايتيكال زيرو. و اخر ترانسفورماسيون يعني اون فوا مكانوش عندك هاد لي تخوا كا يعني مكانوش يتساوو و مكانوش كونستون تنهضرو على واحد ترانسفورماسيون كي سابيل ادياباتيك. دونك هاد لا ترانسفورماسيون شنو تتساوي لنا دونك بي فوا في كونستون ايتيكال كونستون. بالنسبة لهاد الكاما هادي تتكون هي واحد الثابتة يعني دابخي لي غاز اللي عندك هنا غاز واش اتوميك ولا ديا اتوميك يعني كل غاز يعني تتكون عنده كاما ديالو بوحديتو. دونك هادي هي الترانسفورماسيون ادياباتيك اللي عندنا. دونك دابا غندوزو لتاني حاجة. المهم هادو هما لي ترانسفورماسيون اللي عندنا كات عندنا ترانسفورماسيون ايزوبار ايزوكور ايزوتيرم اي ادياباتيك. غنمشيو دابا كالكيل ديال الطرافاي ou bien démonstration ديالو. الطرافاي ترمزو ليه دبليو. دونك لو طرافاي شنو تيساوي لنا دونك دي في تيكال موان بي في موان بي فوا دي في. دونك دي ديال اوميغا ايتيكال موان بي فوا دي في اللي تتساوي لنا اوميغا يعني ان فوا ما غنديو دي لهنا غتولي لنا الاشتقاق ديال بي فوا دي في. بحيث ان هادي هي كاين واحد الشومة يعني كاينة باغ اكزومبل من ا حتى ل دو بيان يعني كاينة واحد اون ترانسفورماسيون. مثلا بغينا لو طرافاي في لوكا ديال واحد اون ترانسفورماسيون مثلا داك فواحد ليكزيرسيس ديال واحد يعني تشوف لو طرافاي فواحد اون ترانسفورماسيون اللي تكون مثلا ايزوبار. دونك حنا قلنا يعني ديجا بان بي ان يعني في ايزوبار يعني تكون بي ان ايتيكال بي دو ايتيكال كونستون افيك يعني تي بي ايتيكال زيرو. دونك لو طرافاي شنو تيساوي لنا موان الانتيغرال يعني مثلا من ان حتى ل دو ديال بي اكستيريور فوا دي في. دونك بي ان فوا دي ان
فوا دي في. دونك بي غادي تكون لنا كونستون، يعني غادي تخرج لنا، دونك غادي تكون لنا بي اكستيريور ديال الانتيغرال من ا حتى ل 2 ديال دي في. دونك هي موان بي اكستيريور ديال في 2 موان في 1. دونك هادي هي النتيجة النهائية ديال لو طرافاي ديالنا. بالنسبة اين فوا قالك كالكيلي لو طرافاي في لوكا يعني اون ترانسفورماسيون ايزوكور. فهاد لوكا راه باينة، حنا قلنا في لو ترانسفورماسيون ايزوكور في 2 ايتيكال في 1 افيك دي في ايتيكال 0، وحنا عندنا لو طرافاي كنت يساوي لنا يعني موان لانتيغرال ديال بي اكستيريور فوا دي في. اون فوا ميت دي في ايتيكال 0 دونك لو طرافاي يكون يساوي 0 جول. بالنسبة للتخوازيام ترانسفورماسيون قالك حسب ليا لو طرافاي في لوكا بيان في لا ترانسفورماسيون اللي تتكون ايزوتيرم. دونك تي ان ايتيكال تي دو ايتيكال كونستون افيك دي تي ايتيكال 0. دونك فهاد لوكا يعني لو طرافاي شحال يكون تيساوي لنا، دونك هي موان بريسيون اكستيريور فوا دي في. فهاد لوكا هادي غادي نحاولو نستعملو داك الغولاسيون ديال غاز بارفي لي شنو تتقول لينا، تقول هي بي فوا في تيكال ان ار تي. دونك غادي نجبدو بي يعني في بي شنو تتساوي يعني ار تي سيغ في. خاص يكون عندنا داك لو تيرم تي حيت عندنا ايزو تيرم. دونك دبليو شحال تتساوي، دونك هي موان دونك ان ار تي سيغ في فوا دي في من ا حتى ل 2 باغ اكزومبل. دونك هي شحال تتساوي لنا، دونك موان عندنا حنا ان ار تي، عندنا هادي كونستون وهادي كونستون، ار تي هي كونستون و طومبيراتور هي كونستون حيت في لوكا ديال ترانسفورماسيون ايزوتيرم. دونك هادي غادي تخرج تبقى لنا ان ار تي ديال الانتيغرال من ا حتى ل 2 ديال دي في سيغ في. وحنا عندنا عاوتاني دابخي دوك لي غولاسيون ماتيماتيك تنقولو بان الانتيغرال من ا ل 2 ديال واحد سيغ اكس انتيغرال ان ديال اكس من واحد حتى لجوج. الانين ديال اكس يعني البريميتيف ديالها من حتى ل 2. دونك الا جينا طبقناها شنو غتقول لنا، دونك هي موان ان ار تي ديال ان ديال في 2 و بيان ديال في يعني من 1 ل 2. وصافي غادي نحاولو نعوضو هي موان ان ار تي ديال ان ديال في 2 سيغ في 1. دونك هذا هو لو طرافاي في هاد لوكا. عندنا اخر كا اللي تنهضرو عليه الادياباتيك. دونك لا بغينا نحدو لو طرافاي في لوكا ديال ترانسفورماسيون ادياباتيك. دونك اي ترانسفورماسيون ادياباتيك بالنسبه لا غولاسيون ديالها هي بي فوا في على بويسونس كامل ايكال كونستون، وبان لو طرافاي شنو تيساوي لنا هي موان الانتيغرال من ا حتى ل 2 ديال بي اكستيريور فوا دي في. دونك غادي نحاولو بي اكستيريور نعوضوها بهادي. دونك مثلا هاد بي فافي بويسونس كامل تساوي كونستون نسميو واحد لو تيرم ا، داك الكونستون نسميو ا. دونك بي شحال تولي تساوي لنا ا سيغ داك فيها بويسونس كامل. قلنا هاد الكاما هادي تتكون ديبون داك الغاز ديالنا، دونك ما غاديش نستعملوها. دونك دبليو ايتيكال كوا ايتيكال موان من حتى ل 2 ديال ان ا سيغ في على بويسونس. دونك هادي عوضناها بهاد لو تيرم ديالها فوا تي في. دونك ا غادي تخرج حيت كونستون، دونك موان ا ديال ان سيغ 2 فوا دي في سيغ في على بويسونس كامل. نقدرو نزيدو نبسطو هي موان ا من ا حتى ل 2 ديال في على بويسونس موان غاما فوا دي في. حنا عندنا هاد لا غولاسيون، عندنا هاد دابخي لي غولاسيون ماتيماتيك شنو تيقولك، تيقولك بانه بان
إكس مثلا موان زيرو فا إف دو إكس شنو تتساوي لنا؟ الانتيغرال ديالها باغ إكزومبل تتساوي لنا هي ان سيغ إكس على بيسونس مثلا نسموها غاما موان مثلا نسموها تي موان تي بليس ان فوا دوك اف دو إكس هي موان تي بليس ان. دونك هادي هي لا غولاسيون ديالنا افيك بان هداك موان تي بليس ان خاصها تكون ديفيرون ديال زيرو. دونك راه تولي لنا داك الدوبل في ديالنا غيولي لنا هو داك موان ان بريميتيف كيما قلنا. دونك في موان غاما هي ان سيغ موان غاما بليس ان. دونك هنا باردون دونك هنا موان تي بليس ان مثلا سمينا هادي موان تي باردون غلطت. دونك هي موان تي بليس ان لا فونكسيون ديال اف دو اكس فوا في على بويسونس موان غاما بليس ان من ان حتى لدو. دونك هادي هي النتيجة النهائية وغتولي موان ا فوا في موان غاما بليس ان في دو اكسيتيرا. دونك غتبقى غير تعوض وصافي. دونك من دو حتى ل دونك هذا هو الطرافاي. دونك هادشي اللي كاين. دونك في هاد الفيديو يعني نحاول نعطي واحد لابريفياسيون تلخيص يعني شنو درنا. يعني الترانسفورماسيون يعني ديال التيرموديناميك عندنا 4 ترانسفورماسيون ايزوباري ايزوكوري ايزوتيرم ادياباتيك ريفرسيبل. وهضرت يعني حتى درنا الطرافاي يعني ديمونطرينا دوك لا غولاسيون ديال الطرافاي وحاولنا ديمونطريو يعني لو طرافاي بوغ شاك ايطا و بيان بوغ شاك ترانسفورماسيون ادياباتيك. وهادشي اللي كاين وغادي نحاول عاوتاني في الفيديو الماجي ان شاء الله نزيد نتعمق ونزيد نبين شي حوايج في الترموديناميك. نتمنى تكونوا فهمتوا. اي ميرسي ان شاء الله حتى الفيديو الماجي. ميرسي بور فوتر